وانا نقول لكم القصة وانتم حكموا. دخلت عنده، عطيني خويا السلام عليكم خويا، عطيني 3 خبزات. ايه ماشي مشكل، قلت له يخلص. قال لي خويا déjà الهضرة، قال لي خويا 1500 الخبزة. قلت له ايه ماشي مشكل يا اخي، تاع السانوج ولا تاع السميد؟ هذيك خاطر السميد مضاري نخلصوها ب2000 وسانوج 1500 وكاين تاع 1000 راك عنده. قال لي لا لا خويا، قال لي normal. قلت له كيف normal؟ قلت له فهمني خويا، قلت له ما فيه والو تاع 1000 راك المضاري. قال لي ايه. قلت له يعني تاع 1000 راك حبيت تبيعوا لي 1500 هكا حبيت تقول لي؟ قال لي ايه رانا نبيعوا فيه 1500. قلت له علاه وشنو هو السبه؟ قال لي هكاك. قلت له كيفاه هكاك؟ قلت له كيفاه هكاك خويا؟ هاي تاع 1000 راك، هذه تاع 1000 راك المضاري نشروها في الفطار اليوم deuxième jour تاع العيد. هذه واحد الكوشة راهي لهنا عندنا برك في الحومه. قلت له يا ودي خويا، قلت له لا فيه السانوج نعطي لك 1500، واذا تاع السميد ب2000 ماشي مشكل معليش، بصح قلت له انا تاع 1000 راك ما نشريهاش ب1500 خويا. قلت له والله ما نشريها ب1500. قلت له حبيت نفهم كلاني الفضول، انا هاي جماعتي تعرفني نحب نفهم. قلت له علاه؟ قلت لي نبيعها لك ب1500. الحاجة الاولى نطقت قبل ما كاع تخلص عليا، قلت لي 1500 يعني كاين خلل لهنا. قال لي لا لا، قال لي رانا نبيعو فيه كاع ب1500. قلت له لا لا خويا انا نخلص 1000 راك. قلت له تارك قانع ب1500 ولا ب1000 راك؟ قال لي لا لا هو تاع 1000 راك. قلت له كيف حبيت تبيعوا لي ب1500؟ هذه هي اللي حبيت نفهمها. كي زيرتو كذا منا قال لي يا ودي الصرف ما عنديش. الصرف ما عندكش وانتم حكموا. انا المهم شريته ب1000 راك وما خلصتوش، ما خلصش.